26 ans. Ah oui. Plus que moi. Jus برك. Merci. De jus, oui. Merci. هيا لالا، وش هي المناسبة اللي خلاتك تعرضيني اليوم؟ وعلاش لازم تكون كاينه مناسبه؟ يا اخي كنا ساعه على ساعه نخرجوا نفطروا كيف كيف، ولا نسيتي؟ كنا، بصح قولي لي من وقتاش؟ عندك الحق، عندها مده. مش غير مدة، قولي عندها عوام وعوام طوال، ولا نسيتي؟ راك شفتيها بكري، كنا نستناو غير وقتاش تدخل الشهريه باش نروحو نحوسو على restaurant شباب باش ناكلو فيه. ايه oui، كانوا ايامات ايامات حلوين بزاف، هذيك القعدة وهذيك الماكلة واش حلوة. راحوا الايامات هذوك، كل واحد عاد في حده. وعلاش ما كيش تخرجي مع حكيم؟ نكذب عليكم قلت ما يخرجنيش بلايص كيما هادو، بصح العوام الاخرين عاد ما نسبنهمش، مش عارفه علاش. بالك نحط في بالي كوجا عندي طفل ولا طفله راهم دايرين بينا، نحكي ونضحكوا، كي نخمم هكذا يصمت لي كل شيء. باش ما يحسش بيا حكيم عاد نيفيتي الخرجات هذو. خلينا من الموضوع هذا. قولي لي الخرجة هذه ليلى الله يسجيك، اهضري لي على اي حاجة، مستعدة نسمع لك، بس باش تجبدي لي موضوع تاع الولاد ونجيب نربي بيبي، اسمحي لي اختي، على خاطر الموضوع ده يخلقني بزاف، وهو الشي اللي ندير لي مشاكل مع حكيم. وزيد ربي يخليك ما تفزديليش القعده هذه. ما تخميش، ما جيتكش على هذا الموضوع، جيتك على الخدمه. راني حابه تعاودي ترجعي الشركه. انا ثاني خممت باش نرجع هكذا خير. ليلى ربي يخليك ليا، تعرفي على واش؟ على خاطر ما سمحتيش فيا. على بالي باللي مانيش مهمة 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 في الشركة، بس عملتي هكذا باش تحسني باللي راكي معايا، ما خليتينيش وحدي. ربي يخليك. نقدر نفهم بلي خلاص ترجعي من غدوة ان شاء الله. حقا ما قلتلكش بلي فايز رجع يخدم معايا في الشركه؟ قلتي لي، والله غير فرحت. امل راني حابه يقعد معاك في البيرو يخدم معاك، هكذا كنتي تقدري تعاونيه شويه وتردي بالك عليه. انا مانيش حابه نجيبو قدامي باش ما يقولكش راهي واقفه على راسي وتحس فيا. من جهه هذه ما تخميش، دوك ندبر راسي معاه. عرفتها بلي نقدر نتكل عليك. خير عليكم. اهلا سي فايز، واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. جبتي لي هذاك الملف؟ هذا هو. صحيتي. ولا يا سي فايز جيت تلقى روحك خلاص استجبت مع الجماعه. في هذه الساعة ما كان حتى مشكل، بصح حنا تفاهمنا باه نخدم مع المحاسب. المحاسب في هذه الساعه ما عندوش خدمه بزاف، كي يحتاجك راه يعيط لك، وحنا ماذا بينا نصيبوك في كل مضرب. احنا في هذه الشركة يا سي فايز رانا عائلة واحدة، واحد اللي ما يكونش عنده خدمة يساعد الاخر. ايه، عنده الحق، وانت اول واحد لازم يخمم في الشيء هذا. ما تنساش بلي راهي الشركة تاع يماك، يعني راهي تاعك ولازم. شوفي tata امال، ماذا بيا لو كان تعاملوني ككل خدامين يا اخي، هكذا تفاهمنا عام مكمل. يعطيك الصحه، احنا هنا كامل رانا على الخبزة. ولا دوك نزعف، يعني ما عجبتكش الخدمة معايا؟ لا لا tata، ما قصديش. نزيد نقول لك ما نزيدش نعيط لك tata، نعود نعيط لك شاف. لا لا، هذه ما نتفاهموش عليها، انا tata ك لهنا وفي الدار. ما عليك tata، ما يكون غير خاطرك. انا خليكم تخدموا، كاش ما احتجت حاجة عمو كمال راه هنا. صح عمو كمال. صح. وين راه خوك؟ شرب قهوة تاعه ولا في الصالون يتفرج على التلفزيون. ايه حقا ماما، نسيت باش نقول لك، اليوم جايين عندي صحاباتي حنان ومنال باش نرجعو كيف كيف. ايه يا بنتي، باش ترجعوا كيف كيف ولا باه تعاونيهم في المراجعة؟ ماما، ياك على بالك باللي البرنامج تاعي راني حافظته par cœur. هادي la troisième fois تاعي وانا نفوت في الباك وما نجيبهاش. بصح les profs تاعي مخلوعين فيا، مخلوعين كيفاش انا ما نجيبش الباك. يا بنتي يا بنتي، المرض نتاعك هو اللي ما خلاكش تفوتي الامتحانات نتاوعك في وقتهم، وعلى بها ما جبتيش الباك وكاع راه على بالهم. يا ماما، على بالي ما عنديش الزهر، على بالي ما عنديش الزهر. كل مرة راهي تصرالي، نطيح في وقت les examens، كي نحط ورقة أسئلة قدامي. في نفسك وتزيري روحك على الاخرين اللي جابوا الباك خير منك انتي. واش بيك قاعدة هكذا فاشلة وقاعدة تهضري غير toujours نفس الهضره؟ زيري روحك. هيا بنتي، لا تبغيني، زيري روحك واسمعي لكلامي. يما، راني خارج، كاش ما تسحقي؟ لا وليدي، ما تسحق والو. بصح شوف، كي تخرج رد بالك تطول بزاف مع صحابك، ها شوية وعاود رجع للدار. لازمك تسمعيني. ça va؟ اش راكي؟ لاباس. ça va. تاع لك تقصي. عيب لي سقسي. ماشي كنت خارج؟ عاودي، استني. اخرج اخرج. استني. يا اخي ماما. عسلامة عسلامة بالعزاز، ولاد العزيزة. واش راكي؟ واش راكي ماني؟ لاباس؟ خير؟ أنا حتى ولو ما نكونش مليحة، كي نشوفكم نولي لاباس عليا. نخاف يا وليداتي كي تطولوا عليا هكذا، نخاف تكونوا نسيتوني. كيف ننسوك ماني؟ ولا نسيناك تنسانا الموت. انت يا ال bandit الصغير، ها خوك على الاقل يضرب لي تليفون مرة على مرة. ها هيا قول، واش من الهوا داك عليا؟ والله والو ماني، مازال ما ولفتينيش. انا هكذا تعرفيني، اذا ما كلمتكش في التليفون هذا ما يعنيش باللي نسيتك ماني. من عندي ماني هذه، نحبك ماني. هيا تفضلوا، مرحبا بكم، ربي جابكم في الوقت المناسب. خير خير. راني نستنى في فؤاد باش يعيط لي. البارح دار لي تليفون بصح الخط ما كانش مليح. اما قال لي غدوه على 4 راح يعاود. شحال راهي الساعة؟ راهي الوقت اللي عيط لك فيه، راهي ربعة غير عشرة. هذاك هو، دوك نجيب لكم قهوة ونشربوها مع بعض. ما كان لا ماني غير إيه. ايه، انا تاني راني حابة نشرب قهوة معاكم. شفتي ماني؟ هاني جبت لك شوية فاكهه. علاش تبقوا في رواحكم؟ كثر خيركم. مليح، دوك يعيط خالو. توحشت تسمع صوته ولا توحشته؟ هو امو دبرها، راه عايش في الخير، تهنى من الميزيريا اللي رانا حنا فيها. ميزيريا؟ واش من الميزيرة اللي راك عايش فيها انت؟ نقول لك الصح يا عامر خويا، والله العظيم راه يقول لي راسي نطلب منه يبعث لي كواغط باه ندير الفيزا ونروح لعنده. هذه جديدة. واش راه يدور في مخك يا فايز؟ ها؟ واش خداك؟ ما خداني حتى شيء، ما يهمش، كل حاجة بوقتها. راك مطروشني على بالك. ماني واش راه خالو مولود؟ او هنا؟ البارح راح البلاد عند ولادو، راك تعرف حالته ما بين عائلته في البلاد وخدمته اللي راهي هنايا. ماني يبقى ديما هكذا رايح جاي رايح جاي، وعلاش ما يجيبش العائلة نتاعو لهنا ولا يبدل الخدمة نتاعو للبلاد؟ يا وليدي وعلى حسابها، راك تعرف مرتو ما حبش تعيش لهنا، وهو راهو مليح في حانوته، اما لا راهو مقسوم مع زوج، ما خلى هذا ولا هذا، راهو حاير كيفاش يدير. على كل حال البلاد ماهيش بعيدة بزاف وعنده طوموبيل، وعلى حسب ما قالت لي خالتي مرته ماهيش وحده في البلاد، راهي عايشه مع ماليها ودراري. لا لا، من هاد الجهة الحمد لله راه مهني. وشنو هذاك المروح والجاي تعب بزاف. ايه واش تحبي ماني، هذه هي الخبزة، لازم الانسان يتبعها وين تكون. بصح راك تهضر كيما les vieux ولا لا؟ لا ماني. واش به ماني؟ وقيلا خالو هضر معاه انا الاول. الو، واش راك خالو؟ هذا انت فايز، واش راك؟ ça va؟ كامل لاباس. ايه قول لي كيف دايرة الحالة عندكم تما؟ راكم تتنعموا في الخير؟ اه. واش من الخير، l'essentiel راني قريب نجي. علاه؟ خير ان شاء الله. انا نهار اللي جيت كنت عارف اللي بلي نعاود نولي، ودوك درت شوية دراهم وقلت نجي للبلاد نخدمهم. استنى فوت لك ماني، راها مقلقة باه تهضر معاك. تهلا في روحك خالو. الو فؤاد، واش راك وليدي؟ راك بخير؟ واش هاد الكلام اللي سمحتو تهضر مع فايز؟ صح يا يما، واش مازال برك ما décidé تش وقتها نجي برك، هذا ما كان. الحمد لله يا وليدي، الحمد لله، عندك الحق، ما يدوم لك غير بلادك وعائلتك. واش راكي؟ ملاكي مليحة؟ واش العجوز؟ كاش ما تحبي نجيب لك معايا؟ عجوزه كيما انا واش تحتاج من الخارج يا وليدي؟ ما غير يرجع لها وليدها. الله يطول لك في عمرك يا يما. حقا العجوز ما تنساش، قولي لخويا باش يبعث لي la liste تاع السلعة. انا هضرت مع la dernière fois او يفاكسيها لي، انا خليت له numéro تاع ال fax la dernière fois كي هضرت معاه، قولي له يفاكسي لي برك. ما عليه. صح. ما نطولش عليك، التليفون راهو غالي في بلادكم. اسمع، راهو عامر حب يهضر معاك. هيا بقى على خير، رانا نستناو فيك، ما تطولش علينا. الو خالو، واش راك؟ لاباس الحمد لله. اما ان شاء الله قريب نرجع. ماشي قريب قريب، واش النهار اللي كتب ربي ان شاء الله. بصح نقول لك حاجة يا عامر، نهار اللي نولي للبلاد ونجي نشوفك في الصطاد نهولو على جالك. نستعرف فيك، على بالي كي توعدني على حاجة ديرها. وزيد نقول لك حاجة، ماني راهي فرحانة كي راك راجع. ها ولا غير نستعرف فيك. نقول لك حاجة ما نطولش عليك، تليفون غالي وتهلا في روحك. مالا انا مخليك درك هكذا، سلم على يماك وعلى اختك وعلى العائلة كاملة. هاي ابقى على خير. تشاو. الحمد لله، الحمد لله اللي ربي هداه وراح يرجع للدار. الشيء اللي مفرحني اكثر هو اللي ما دارش الغلطة اللي داروها كل الشبان اللي راحوا للخارج وتزوجوا تم، ونهار اللي يحبوا يرجعوا ما يلقاوش الحل. الاوروبيات ما يحبوش يعيشوا لهنا، يبقاو ضايعين، خاصة كي يكونوا عندهم الدراري. اواه ماما راكي غالطه، لو كان يجيب لك واحدة اوروبية ماشي خير، تعودي نهار كامل وانتي دايرة موسيقى وتشرحي. اوه يا وليدي انا تاع الشطيح. هيا يلا يلا هيا روحوا تشربوا القهوة دوك تبرد. هاي قهوة كيما هادي وين رايح تلقاها؟ كان عند ماني. مالا راك عند مانك، كل وسكت اشرب وسكت. بصح ما تنساش روحك، راه عندي شغل. اسمع، خلي هذاك الشغل وروح شرب قهوتك، سمعت؟ انت دايما مقلقة. واشنو هذا؟ الطفلة هذه كاع ما تنظمش روحها. يا اخي يا اخي. Voilà. الطفلة وقيلة راهي، والله يا بنتي أنا ما نتمنى لك غير واحد كيما عامر. إن شاء الله ربي يحقق اللي في بالك. أواه، ما لازمش نخلي الطفلة تشغل روحها بهاد الأمور. عندها الباك هاد العام ولازم تلتهى غير بقرايتها. مرحبا بكم، واش راكم؟ الحمد لله. كي جبتي نظيفة جديدة، هيا نروح الريح. هيا مرحبا بكم. واش راك خويا عامر، ça va؟ لاباس. الحمد لله. واش les entraînements؟ لاباس. ما قلتيليش كي جبتي نظيفة جديدة؟ هذه صاحبتي منال، جبتها اليوم spécialement باه تفرج الماتش. يعطيك الصحة. نادية، واش راكي؟ لاباس. واش راهي يماك مراد؟ راهم كامل بخير ويسلموا عليك. الحمد لله. استناوني، ما تروحوش، غير نبدل حوايجي ونجي باش نروحو كيف كيف. سميحة، انا ما قلتيليش خوك شباب هكذا. صح خويا شباب. يظهر لي نروحو خير. يا اخي قال لك استناوني نروحو كيف كيف. لا لا، على بالي به راح يطول ويما تقلق عليا. يلا. ايه نروحو، انا ثاني يما تقلق عليا، ما قلتلهاش راني جاية لها. لو كان يجي وما يلقاكش يقعد يستنى فيك، حنا نخليه يستنى وخير. لا لا، على بالي ما يستناناش. ايه هو وزيد هو يطول بزاف، لازم نروحو. دبري راسك خوك وانتي تعرفي. شوفي طالع هادي. مليح، راك بديت تجيب روحك، كمل الوراقي الاخرين. واش رايك في هادي؟ Oui، دقيقة فايز، تليفون ليك. الو، واش راك؟ Ça va؟ ايه OK، استناوني راني جاية، تبقى على خير. وين رايح؟ راك دوك وين جيت؟ عندي شغل لازم نروح. واذا سقساتني يماك؟ شوفي كيفاش تخبي عليها يا اخي، هي ماشي موالفه تجي لهذا البيرو، ما لازمش تفيق، والوقت اللي جات قولي لها دا ونخرج. صار حبني نكذب عليها؟ لا لا، حاب تعطى تخبي عليا شوية يا اخي، كي عارفه la jeunesse تاع اليوم، شوية زهوه وشوية خدمة. يلا طاطا، خلينا نروح. حاب تروح؟ اه. ما تبطاش. OK. بوس تاتا. ما يكون غير خاطرك، ربي يخليك تاتا، تشاو. C'est pas vrai، ليلى، مرحبا بك يا اختي، مرحبا. هذا وين تجي تزورينا؟ واش راكي؟ واش راكي؟ توحشتك على بالك. ما نجيش نزورك والله ما تجي تزورينا. يا ليلى يا اختي، الوقت هذا مكان، ما عنديش الوقت. قولي لي، والولاد علاه ما جبتيهمش معاك؟ واش مازال كي حسبتهم مازالهم صغار؟ اسمعي ليلى، خلاص كبرت ليلى، ما رجعتش هذيك اللي تقمط وتلبس وتفحفح بالروايح وتقول لهم هيا امشوا قدامي. بصح عندك الحق يا ليلى يا اختي، عندك الحق. الولاد على بالك غير يكبروا يديروا جنحين وخلاص، نولوا ما نتحكموش كاع فيهم. المهم يكونوا فحوله برك. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. هاكي لالا. واشنو هذا؟ لا تشقي في روحك. للدراري. اه صح، حنا راني نشوفها كل يوم، راهي تجي هنا تراجع مع ناديه. هاد العام عندهم الباك يا اختي، الله يجيبها على الصواب برك. ايه، قالت لي يما بلي راهي تجي تراجع هنايا. نقول لك الصح، انا حنان مانيش خايفة منها. قالت لك يماك؟ علاش هي ما قالتلكش؟ يا اخي على بالك بلي حنا الوقت الكبير يجوزوا مع يما، ويما والفتها بزاف، لا غالب. ايه صح، حاجة ماشي سهله. حقا ما قلتلكش بلي فؤاد رايح يرجع للبلاد؟ ما كاش منها، هذه حاجة تفرح. واش يرجع ديما ولا vacances برك؟ لا، هاد المرة غادي يرجع définitivement يا اختي، بزاف عليه الغربة بزاف. تعرفي على بالك هذه موجدت لواحد العروسه، غير يجي هنا نربطو بها، ما يزغد ni هاك ni هاك. اوا جاب لي ربي هاكي غلطه فيه وما على باليش، بصح جاب لي ربي باللي فؤاد تبدل، ما رجعش كيما زمان، وعلى بالي بلي الغربة علمت له بزاف حوايج. ايه بصح يا ليلى اختي، مادام هكذا بلا زواج يحس روحو ديما صغير. شوفي، يطول ولا يقصر يتزوج يتزوج. بصح مانيش عارفه علاش ما دارش كيما les jeunes تاعنا كي يطلعوا للغربه، يطموا هذوك زوج سواردات ويحبطوا البلاد باش يتزوجوا بهم، ومن بعد يطلع بنت بلادو معاه. هكذاك من الغدوه كيحوس يرجع للبلاد ما تنفعو غير بنت بلادو. ايه عندك الحق يا اختي، عيات يما ما تعطيه في الراي وما حبش يسمع لها. تعرفي نحط يدي على النار وما يكونش متزوج مع وحده تما ولا عايش معاها وما حبش يخبرنا. الله يعيشك حياة، نحي هذا التوسويس من راسك، فؤاد كبير ويعرف صلاحه. بصح قولي لي وقتاش يرجع؟ ايه راه يقول قريب، كيفري الامور تاعو، مانيش عارفه، ربما بالك منا على شهر، على 6 شهور، على عام. المهم الله يجيبها في الصواب. امين يا ربي ان شاء الله. المهم احكي لي على روحك، واش راكي دايرة فيها، واش راهم للدراري؟ انا الحمد لله في هذه الساعة، الحمد لله يا ربي. بصح تعرفي، قبل ما نحكي لك على روحي، نروح نجيب لك القهوة ونجي باش نقصروا très à l'aise.